السلام عليكم. النهارده زي ما وعدتكم المفروض ان تكون الحلقه عن نظام الصيام المتقطع، ودوت نظام من انظمه التخسيس الصحيه. لكن لقيت ان الناس الايام دي عماله بتسال كتير على ادويه الكحه، وفصل الربيع داخل وحساسيه الصدر والكحه المزمنه اللي عند الناس والموضوع المقلق بتاع كل سنه. فحبيت ان الحلقه دي تلبي احتياجات الناس ونعملها عن الكحه ان شاء الله. مش هضيع وقت كتير، يلا نبدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم دكتور أحمد شرف. الأيام دي الربيع داخل طبعا علينا، والموسم الكحة المزمنة عند الناس وحساسية الصدر اللي الناس بتعاني منها. الحقيقة الموضوع مقلق وبيبقى حاجة مزعجة جدا لناس كتيرة، فعشان كده الحلقة النهاردة هتكون عن الكحة. الأول نبدأ نعرف إيه هي الكحة. يعني الكحة عبارة عن رد فعل طبيعي ربنا خلقه فينا سبحان الله، عشان أي حاجة تدخل الجهاز التنفسي عندنا نخرجها مباشرة، أو الجسم يخرجها مباشرة، أو الجهاز التنفسي يطردها فورا، ما يسيبهاش إنها تعمل مشاكل. فعشان كده ده ريفلكس أو رد فعل طبيعي بيحصل نتيجة دخول مثلا جسم غريب للجهاز التنفسي، او نتيجة التهاب او افرازات داخل الرئتين بنحتاج ان احنا نخرجهم، فبيحصل الرفلكس الطبيعي ده اللي هو من نعم ربنا علينا. ولولا الكحة كان زمان طبعا الانسان ما يعيش. فالموضوع بيحتاج ان احنا نفهم يعني ايه كحة، ونفهم ايه السبب بتاعها عشان نبدأ نعالج السبب، مش نعالج الكحة نفسها. ما ناخدش مهدئات للكحة ونسيب السبب موجود. لازم نعرف ايه هو السبب عشان نبدأ نعالج الكحة بشكل مظبوط. يلا ركزوا معايا قوي عشان نعرف ايه هي اسباب الكحة. الكحة ليها سببين كبار قوي، بيبقى تحتيهم اسباب صغيرة. السببين الكبار هما يا اما كحة لسبب داخلي في الجسم نفسه او بسبب مشكلة في الجسم، او كحة لسبب خارجي ان في حاجة دخلت عملت الرفلكس او خلت الجسم يعمل رد فعل عشان يخرج الحاجة اللي دخلت. طيب تعال نتكلم على الاسباب اللي هي بتحصل نتيجة مشكلة داخلية في الجسم. زي ايه؟ زي مثلا ان في ضغط على مجرى التنفس، يعني على القصبة الهوائية او على الشعب الهوائية، بيخلي في اثارة للرفلكس بتاع الكحة. طيب ايه تاني؟ ممكن يكون حاجة سايكوجينيك، يعني حاجة نفسية. طب ايه تاني؟ ممكن يكون في إثارة للفيجاس نيرف، اللي هو طبعا الفيجاس نيرف هو اللي بيتحكم في حركات الأعضاء الداخلية اللي ملناش فيها تحكم إرادي، القلب والرئتين والقولون، دي بيتحكم فيها الفيجاس نيرف. فلو في إريتيشن أو إثارة حصلت للفيجاس نيرف بيثير عملية الكحة. ممكن يكون هابيتوال، يعني ممكن تكون الكحة نتيجة تعود. الواحد كل شوية متعود ان هو يكح، فبيعملها بشكل تلقائي حتى لو هو مش محتاج الكحة. هو بيحس ان في يعني ان هو عايز يكح، او يعني لو كح بيستريح. فده الاسباب، دي الاسباب اللي هي الايه اللي هي الداخليه او بتبقى بسبب مشكله في الجسم نفسه. طيب ايه هي الاسباب الخارجيه؟ اي انهاليشن، يعني اي حاجه تدخل للجسم او للجهاز التنفسي. ممكن تكون الحاجات دي، ركزوا معايا، ممكن تكون حاجات زي مثلا التدخين. ممكن يكون ذرات تراب في الوقت الحالي، وقت الربيع واحنا داخلين على رياح الخمسين بقى والحاجات اللي انتوا عارفينها دي. ذرات التراب بتعمل حساسية للجهاز التنفسي فبتثير الكحة. ممكن تكون يعني مواد كيميائية زي البرفانات. في ناس مثلا عندها حساسية من المواد الكيميائية والبرفانات، او لو كان شغلهم في مصانع او اماكن فيها يعني ذرات غبار او يعني مواد كيميائية ممكن تثير الكحة. فدي من الاسباب اللي هي الخارجية. او بكتيريا، ممكن يكون في بكتيريا او فيروس. يعني طبعا الايام دي فيروس كورونا طبعا واخد مجال كبير في الكلام في الاعلام، لكن يعني دي هي الاسباب الخارجيه اللي ممكن تثير الكحه. لما اجي اعالج الكحه بقى، ما اعالجش الكحه كمهدئ، ما اديلهاش مثلا مهدئات للكحه واسيب الاسباب. طب انا دلوقتي بروح شغلي وبتعرض لذرات الغبار، او مثلا الضغط اللي على القصبه الهوائيه ما زال موجود، او الفيجاس نيرف او اللي هو العصب الحائر ما زال في اريتيشن، او ما زال في التهاب او اثاره ليه فبيثير الكحه. انا بعالج السبب مبدئيا، لازم اعالج السبب. والعلاج بتاع الكحه بالاعشاب او اللي هي المواد الطبيعيه ما ينفعش يا جماعه ينفصل تماما عن دكتور الصدر. ما بقولش ان الناس تبطل الادويه، الناس تاخد الادويه بتاعتها عادي. اوعوا تفهموا
تفهموني غلط او تفهموا اي حد من اللي بيعالجوا بالاعشاب ان احنا بنطالب. في ناس فعلا هي بتطالب بوقف العلاج الدوائي، وده غلط مش صح. احنا العلاج بالاعشاب دوت مكمل للعلاج الدوائي، فاحنا بناخد الادويه بتاعتنا عادي وبناخد العلاج بالاعشاب بنساعد بيه. وقت ما الاقي المريض بدا يتحسن بنبدا نقلل الادويه بتاعته تدريجيا، ودوت بالتعاون ما بين دكتور الصدر ودكتور اللي هو بيعالج بالاعشاب او المتخصص في العلاج بالاعشاب، بيكون بالتنسيق مع بعض. طيب لو مفيش تنسيق يبقى احنا دلوقتي بنكمل عادي جدا الادويه بتاعتنا، وبناخد الاعشاب كحاجه مساعده على اساس ان انا اسرع من رتم التحسن شويه. طيب تعالوا نشوف بقى الرفلكس العظيم اللي ربنا خلقه فينا دوت، اللي هو نعمه ربنا علينا. تعالوا نشوف انواعه ايه. الكحه زي ما حضراتكم عارفين، في كحه جافه وفي كحه بتبقى رطبه او فيها بلغم، يعني فيها سكريشنز. وفي كحه ممكن تيجي بالليل، وفي كحه ممكن تيجي في فترات النهار او فترات العمل. ممكن في كحه بتبقى مميزه مثلا جدا في الناس اللي عندهم مشاكل في المريء، ممكن المريء يكون ضاغط على الاصوات الهوائيه. وفي كحه بتبقى مثلا ليها كاركتر تاني خالص في السموكرز، بتبقى قصيره وبتبقى جافه ما فيهاش بلغم. فعلى حسب نوع كل كحه بنبدا نحدد العلاج المناسب ليها. لكن في الاول وفي الاخر زي ما قلت لكم ان احنا يعني العلاج اللي بيكون للسبب في المقام الاول، مش علاج الكحه بشكل اساسي. انا بدور على علاج للسبب نفسه. خليكم معايا وركزوا قوي، ويا ريت تكملوا معايا عشان هقول لكم على الاعشاب والاكلات اللي هي كويسه للكحه، وما تاكلوش ايه يزود الكحه. يلا جهزوا معايا قلم ورقه واكتبوا ورايا اللي هقوله، لان الوصفات دي وصفات ممتازه ومجربه. انا جايبها من مواقع اجنبيه وانا مجربها مع ناس كتير وجابت نتائج ممتازه جدا. يعني ما تفتكروش ان احنا الوصفات اللي هقولها دي يعني مثلا ان انا جايبها من مواقع العربيه او زي ما العطارين بيتكلموا. لا، انا جايبها من مواقع بحثيه مظبوطه ومجربه مع ناس كتير جدا. اول حاجه ان احنا نعالج السبب زي ما قلنا. خلاص خلصنا من دي. طيب اكتبوا بقى ورايا: عسل نحل، على زنجبيل بودر، على عصير ليمون. بنجيب مثلا حوالي ربع كيلو عسل، عليه ما يقرب من حوالي 50 جرام زنجبيل بودر وعصير 4 ليمونات، ونقلب كويس جدا جدا، وناخد معلقه كل 8 ساعات. ناخد معلقه كل 8 ساعات من الوصفه دي، بتساعد كتير جدا في تقليل الكحه. طيب لو في بلغم بقى مع الكحه، مش كحه ناشفه، بضيف شويه عرق سوس مع الوصفه دي، وبقلب كويس جدا جدا لحد ما الخليط يمتزج. وبعدين باخد المعلقه الصغيره اللي انا باخدها 3 مرات يوميا او كل 8 ساعات، بتساعد في تهدئه الكحه. والعرقسوس مفيد جدا جدا في طرد البلغم. بركز جدا على المشروبات السخنه، بركز على الشوربه. يعني انا ممكن مثلا شوربه الخضار او اي شوربه لحمه مثلا، ونحط عليها ليمون، ونحط زنجبيل، ونحط ممكن ورق الريحان على الشوربه، وبشرب الشوربه دي مثلا مرتين يوميا. الحاجات الدافيه في حد ذاتها بتساعد في تهدئه الجهاز التنفسي، وبتقلل الريفلكس او اللي هو المزعج دوت، اللي هو زي ما احنا قلنا اللي هو نعمه من عند ربنا بس هو مزعج. فبالتالي الشوربه السخنه بتساعد في تقليل حساسيه الجهاز التنفسي. بالاضافه لكده ان المشروبات السخنه زي مثلا اليانسون، زي التليو، زي الزنجبيل، زي القرفه، الحاجات دي كلها بتساعد في تقليل الكحه بشكل كبير، ومفيده جدا جدا في تقليل حساسيه الجهاز التنفسي. بتكتبوا ورايا ولا لا؟ اللي بيكتبش يكتب. دلوقتي احنا اتكلمنا في الاعشاب اللي هي بتساعد في تقليل الكحه. كمان الخضروات اللي هي الطازجه والفواكه الطازجه بتساعد في تقليل الكحه بنسبه كبيره جدا، وخاصه الخضروات مثلا اللي هي الورقيه، الجرجير والفجل. الحاجات دي من الحاجات الكويسه جدا في علاج الكحه. عندنا التفاح من اروع الفواكه اللي ممكن تساعد في تقليل الكحه، والحقيقه ان هو يعني من الفواكه اللي هي اثارها الجانبيه قليله جدا ومحظوراتها قليله قوي، فيا ريت نركز على التفاح وعصير التفاح.
الحاجات مثلا اللي ممكن نخلطها بالاكل مثلا زي ورق الريحان، زي الزنجبيل، زي المريمية، زي الشمر. الحاجات دي ممكن تتحط على الاكل بتاعنا ونشرب او ناكل الاكل المحطوط عليه البهارات دي. ده بيساعد بشكل كبير جدا في تقليل الكحة. نسيت اهم اتنين عشان يعني احنا دول اتنين ظراف جدا وبيتحطوا على الاكل بشكل كبير، وفي ناس كتير ما تعرفش ان هم بيعالجوا الكحة. الثوم والبصل بنحطهم على الاكل الطبيخ بتاعنا، تمام، يعني بنحاول ان احنا على قد ما نقدر ما نكترش منهم قوي عشان ما يلهبوش المعده، لكن بناخد بكميات معقوله، وغالبا بيبقى يوميا في وجبه الغداء لازم يكون بصل وتوم موجودين في الاكل بتاعنا. طيب وصفه ممتازه جدا تانية جربناها برضو مع ناس كتير وجابت نتائج ممتازه، الزنجبيل وورق الريحان وورق النعناع والتليو. احنا بنجهز الاربعه دول. الزنجبيل بتبقى كمياته قليله، ما نكترش فيه قوي. يعني مثلا لو هنحط 20 جرام زنجبيل بنحط قصاده ورق الريحان بيبقى 50 جرام، ورق النعناع بيبقى 50 جرام برضو، والتليو بيبقى 50 جرام، وكمان ورق الجوافه المطحون بيتضاف للخلطه دي. ده بيساعد في تقليل الكحه. ورق الجوافه ممتاز جدا، حتى في ادويه في الصيدليه اسمها جوافه، هي من مستخلص من ورق الجوافه. فالتركيبه دي بتساعد في تقليل الكحه بشكل كبير جدا جدا. بنشربها 3 مرات يوميا، طبعا اول ما نصحى على الريق، وفي نص اليوم وقبل ما انام بشرب كوبايه، بتساعد في تهدئه الكحه بشكل كبير جدا. طيب لما نيجي نشرب ميه بقى، انا عندي كحه، اشرب ميه ساقعه؟ لا طبعا ما اشربش ميه ساقعه، الميه تبقى دافيه. الميه اللي انا هشربها تبقى ميه دافيه، او على الاقل ميه من الحنفيه. وممكن ندفي شويه ميه كده ونعمل غرغره بالميه الدافيه يوميا، ممكن مرتين يوميا، اول ما اصحى من النوم وقبل ما انام. دي بتساعد في تقليل التهاب الزور اللي بيحصل نتيجه الكحه، لان في ناس من كتر الكحه ربنا يعافيكم بيبقى عندها التهاب في الزور وفي الحنجره وفي البلعوم. فبالتالي لو عملت الغرغره بالميه الدافيه دي مرتين يوميا ان شاء الله هتقلل التهاب الزور وتقلل الكحه بشكل كبير. لان في ناس عندهم اصلا الكحه بتبقى يعني بسبب مشكله يعني هو بيحس ان هو عايز يكح، في حين ان المشكله هنا، المشكله مش في الجهاز اللي هو التنفسي السفلي، لا المشكله هنا. فبالتالي اعملوا الوصفه دي ان شاء الله مرتين يوميا، هتساعدكم بشكل كبير جدا. طيب انا دلوقتي عندي كحه، اتجنب ايه واكل ايه؟ احنا قلنا طبعا الحاجات اللي احنا بناكلها. الحاجات اللي انا هتجنبها، اولا اللبن ومنتجات الالبان والجبنه، دي لازم نتجنبها اثناء نوبه الكحه او اثناء التعب. بتجنب الحاجات اللي هي البارده، احنا قلنا، والميه البارده، الايس كريم، الحاجات اللي هي المحفوظه، الحاجات الاويلي، الحاجات اللي هي اللي ليها ملمس زيتي، الحاجات اللي هي الزيتيه او اللي هي الدهنيه، الحاجات اللي فيها مواد حافظه، الشيبسي واللانشون، والحاجات اللي هي بتبقى بيكتر عليها المواد الحافظه. بتجنب طبعا التواجد مع المدخنين، او اذا كنت انا مدخن فلازم ابطل تدخين عشان صدري مش منتظر طبعا ان انا يعني اخف من الكحه وانا مدخن، او ان انا بقعد مع حد مدخن. فبالتالي لازم ابطل تدخين وابعد عن المواد اللي بتثير الجهاز التنفسي. يبقى اذا الحاجات اللي هي بتثير الجهاز التنفسي اقولهم تاني: منتجات الالبان والجبنه، بتجنب الشوكولاته، بتجنب الحاجات اللي هي المسكره سكريات جامده، بتجنب الحاجات الاويلي، الحاجات اللي هي الزيتيه، بتجنب الحاجات اللي عليها مواد حافظه او الحاجات المعلبه تماما، بتجنب البيض. الحاجات دي كلها بتثير الكحه وبتزود حساسيه الصدر. فبالتالي لو تجنبناها هتلاقوا في تحسن تلقائي يبدا يحصل باذن الله. نسيت طبعا اقول لكم ان احنا نتجنب طبعا الحاجات الحراقه، الشطه وخلافه. حد هيقول لي طبعا الزنجبيل ما هو حراق الزنجبيل، لكن الزنجبيل حتى لو هو حراق ففي فوائد علاجيه للكحه ثبتت بالابحاث. لكن الشطه والحاجات والفلفل الاسود والحاجات اللي زي كده لا طبعا، يعني لازم نتجنبها تماما اثناء التعب عشان ما تزودش الكحه. تمام. لحد كده انا الحلقه خلصت. ارجو ان انتوا لو اول مره تدخلوا على القناه تعملوا سبسكرايب، ويا ريت تعملوا لايك للفيديو. ولو شايفين ان الحلقه دي مفيده لبعض الناس اللي بتعاني من مشكله يا ريت تشيروها. ودمتم بخير، اسالكم الدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.